الحكايات القبعة، فأولا كنترحم على الوالد وعلى جميع آباء المسلمين كافة أجمعين. وكان أول دعم ليا، كان لاعب كرة القدم كذلك، وكان داعم أساسي ليا في البدايات ديالي فاش كنت صغير. وهذيك اللحظة ديال التتويج بالشان كانت أفضل لحظة بالنسبة ليا باش أنني يعني نحس به بأنه معايا وبأنه قريب ليا. وهذا هو القصة ديال القبعة. نتمنى من الله باش أنني نفوز غدا إن شاء الله الرحمن الرحيم، والمغرب يتوج وهاد الرجال هادو يتوجوا بغض النظر على واش هادي لبسها غدا أو لا، لكن ديما معايا. في الشق الثاني ديال السؤال ديالكم، فهنا يعني كنشكرك بزاف على السؤال، لأنه غادي يحيني أنني نعطي الحق اللي يستحق. فأولا النهضة اللي كنعرفوها حنا في كرة القدم، وكيف ما ذكرتوا جوج ديال المدربين الآن في النهائي اللي ماشي هين، فهذا راجع بالأساس جلالة الملك نصره الله على الرؤية الصائبة ديالو والتوجيهات السامية ديالو اللي كانت ابتداء من 2008 وبدا العمل فيها فعليا من 2009، باش أنه يكون واحد إرساء مشروع واضح المعالم من أجل إقلاع حقيقي بكرة القدم الوطنية، لا في تكوين المدربين واللاعبين ولا في تكوين الأطر ولا في تكوين ولا مع الناحية من ناحية ديال المنشآت ولا من ناحية ديال القوانين والأنظمة ومشاريع كثيرة، من أجل مرة أخرى النهوض حقيقي بكرة القدم الوطنية. وكنظن على أنه اليوم كنجنيو الثمار ديال الرؤية السديدة ديال صاحب الجلالة نصره الله. فبهذه المناسبة هذه يمكن لي أن نقول الله يحفظه والله ينصره. ومرة واحدة أخرى مازال باغيين ما هو أفضل، حنا كنطمحوا للأجيال القادمة إن شاء الله باش تحمل المشعل وتمشي لما هو أفضل إن شاء الله. شكرا.